او تكتبي لي message وتعتذري مني. مولينيكس مجدود لانه تجبد في ال dossier ديال ادم بن شقرون، هذاك الفيديو اللي قال ليه غادي نعلمك. المهم اخوتي، اش كتجبدوني؟ هذاك الفيديو ما غنجيش المغرب اختي. والله ما تدوخ. علاش غندوخك؟ انا بحال كي خصها تكلف الدوله، هي اللي خصها تكلف البوليس. ما غاديش انا جمعية تجي ترفع شكايه. بحال دابا هنا في السعوديه، شي واحد كيخسر الهضره، كيجيو كيقرقبوا عليه البوليس: اجي معانا، كتخسر الهضره، حيد ليه الحسابات، دخل للحبس، ومنين تخرج كيقول لك عام. حيت انا هادشي قالت لي واحد السيدة هنا مزوجه سعودي، قالت لهم ملي كيخرج من الحبس يقولوا لي عندك عام ولا 50 ما تزاولش السوشيال ميديا. فاكيد واحد منين 50 ما يبقاش في السوشيال ميديا، اكيد غادي تنسى وغادي، فهمتي، صافي ما يبقى تتابعو. شحال باغي تحكم مونيكس؟ المساعدات انسى، راه قدموا شكاية ضدك، قول لهم يسجلوها في الارشيف ويزيدوا شكاية على شكايه، تولي عندهم dossier كبير. ديك الساعة الا بغاو يعيطوا ليا يعيطوا ليا ونقطع لهم في وجههم. تبارك الله عليك اخويا، يا ربي لا تحرمني من ذاك المقام ان شاء الله. راجل ونص، الله يحفظك اختي. الاب ديالي، نشوف شنو قالت هادي. الاب ديالي مالو؟ الاب ديالك؟ الاب ديالي باغي يقتلني، عافاك. انا علاش باغي يقتلك؟ علاش بغى يقتلك؟ اش كيتسنى؟ تعطل. راه قلت لك انا ما بقيتش كندافع على حتى شي واحد. هذوك اللي دافعت عليهم كلهم ضروني، اللي عاونتهم ضروني، اللي وقفت جنبهم ضروني، اللي وقفت معاهم ضروني. اختي بغى يقتلك راه باك، سيري دعيه، سيري هربي من الدار ولا دير اللي بغيتي. يقتلك اش كيتسنى؟ راه تعطل. انا شغلي فيك؟ اسمح ليا، انا علاش غندخل راسي في المشاكل وانا في غنى عنها؟ انت دابا كتقول لي با بغى يقتلني، غادي نجي نوقف معاك انايا وكاع نوصلك لتركيا ونتهلا في كلشي، وفي الاخر تخرجي تقول لنا استغلني. سيروا سيروا. واش انا باقي غادي نعاود؟ واش انا باقي نعاود ندخل بنادم لداري ولا نوقف مع شي واحد؟ اجي لبروكسل، راه غنجي في هذا الشهر، يمكن في هذه السيمانة ولا السيمانة الجايه. واش انا باقي غادي ندع؟ قلت لي ما دويتيش على مولينيكس، دويت على مولينيكس، قلت لكم الله يطلق سراحو، الله يفاجئها عليه. قلت لكم انا ما غنتشمت في حد، ما غندعي في حد، وما غنبغي الشر لحد. مولينيكس مشدود، الله يطلق سراحو، الله يشوف من حاله، يا ربي تكون جنبه، لا هو ولا غيره. انا ما غاديش نهضر فيه وما انتم عارفكم انتم صحاب لكم دابا مولينيكس منين تشد صحاب لكم غادي نوض ونطلق الاغاني ونبقى نشطح، ياك؟ زعما راه فرحان، واو مولينيكس تشد. لا حاشا، داكشي اللي غتبغي خوك المسلم كنبغيه ليا راسي، ما نبغيش ليه الحبس. حيت الا بغيت ليه الحبس بحال بغيتو لراسي. donc شنو انايا؟ الله يطلق سراحو والله يشوف من حالو والله يكون معاه. الا كان مظلوم القانون راه غيدير مجراه، كان غلط راه غيدير القانون غياخذ مجراه. انا ما عندي حتى شي علاقة. البقالي المتشبه بالرجال هذاك بوحدو، هذاك كيهضر من فراغ. شوفوا خصكم تعرفوا واحد الحاجة، مازال غادي يخرج لي دابا. عقلوا على كلامي خوتي، عقلوا على كلامي مزيان. دابا غيخرج ال dossier ديال ادم بن شقرون، غيخرج شنو فيه، شكون اللي كان تيخرجو، شكون اللي كان تيشجعو على هذا الشيء، شكون اللي دار ليه السنان، شكون اللي دار ليه النيف، شكون اللي كيدعمو. كلشي هادشي غادي يخرج وغادي تعرفوا الحقيقة. وديك الساعة كنتمنى ان شاء الله ملي تعرفوا الحقيقة ما فيها باس. هاد الناس اللي كتكتبوا تعاليق خايبة ما فيها باس، انا مسامح لكم، ما فيها باس تدخلوا عليا في الخاص وتقولوا لي انا من دوك الناس اللي عايرتك وكنت كنصحاب لي راه بصح داك الشيء، كنطلب منك السماحة. وانا راه تنقول لك مسبقا انا مسامح لك، لانه عارف راسي ما داير والو، لكن كنتمنى انك تكتب لي message او تكتبي لي message وتعتذري مني. مولينيكس مجدود لانه تجبد في ال dossier ديال ادم بن شقرون، هذاك الفيديو اللي قال ليه غادي نعلمك. المهم اخوتي، اش كتجبدوني؟ هذاك الفيديو. ما غنجيش المغرب اختي. والله ما تدوخ. علاش غندوخك انا؟ بحال كيدوخ على انت كدوخي. يا الهريبه يا ام شنطه، علاش بحال كيدوخو؟ بحالك ما كيدوخوش، واخا يضربوا 2 كيلو ديال الحشيش ما كيدوخوش. شي وحده كتموت. خويا مالك نتايا؟ نوفل فيا ينفع ليا التكميم؟ ينفع لك التكميم. خويا مالك انت على داك الميساجات اصاحبي؟ كنت تحشم. نوفل، ممكن مداخله؟ تفضل. الراقي الراقي المغربي كمال بوقطايه. بوقطايه خويا، انت راقي، اش من مداخله غدير لي؟ غترقي لي التيك توك؟ اش غدير لي اخويا؟ انت راقي اخويا العزيز، ما تصلحش ليا. انا رقيت راسي اخويا، ما نكذبش عليك، دارت الرقية في مكه. نطلعك دقيقة باش يزيدوك الناس وتبقى تقول لهم اجي ندير لكم الرقيه. لا خويا، انا ماشي شغلي. بغيتي دير الرقية سير ديرها في بلاصة اخرى. لا خويا كمال، اسمح لي، انا ما نطلعش وحدي في الاخر. سير سير اخويا سير، ما تردش عليهم. كنرد عليهم عادي اختي والله. طلعني الله يحفظك. السلام. فاش فكرتك عن طوجطة فكرتني في الناس الزوينة، ولكن عندي تما واحد خويا تنكرهو، واخا مشيت العمرة ما بغيتش نجبدو، الله ياخذ فيه الحق. نطلع بنتي بديعة اللي شادة ليا الخدمة ديالي في تركيا، واخا انا كاين في السعودية. ما نعستي؟ السي العامر، كي داير؟ لاباس الحمد لله. Ça va؟ اش كتعاود؟ لاباس الحمد لله. فقستيني، ما كرهتش ندير لك mute لداك الفم. لا لا، ما درت شي واحد، الحمد لله. اشنو قلتي لي؟ قلت لك ممكن. قلتي لي كنسمعك. لا، ما هضرت في شي واحد، انا يماني قلت شي حاجة خايبه؟ لا لا، ما تبقاش تجاوب les commentaires. المهم قلتي حتى شي حاجة خايبه؟ راه من الصباح وانا كنقرا. لا لا، ما قلت شي حاجة خايبه. خلي اللي بغى يقول يقول. السلام عليكم. بخير. مرة اخي، خويا كي داير؟ الله يحفظك، الله يكبر بك، بارك الله فيك. الاخت اللي تحت منك، لاباس عليك؟ وعليكم السلام خويا، ربي يخليك، شكرا. الله يحفظك. بغيت اخويا نوفل المداخلة ما فيها لا رقيه لا حتى شي حاجه، بغيت غير نعطي واحد الكلمة خفيفة بالنسبة للناس اللي كيمشيو للعمرة واللي كيتوب عليهم الله عز وجل. علاش بعض المغاربة كيبقاو ينتقدوهم؟ راه الله كيقول في محكم التنزيل: قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. يعني الله عز وجل من بعد الذنوب، واخا تكون كديري درتي، الا مشيتي عند الله وطرقتي الباب ديالو راه كيتوب عليك. لكن حنا المغاربة عندنا ديما اساءه الظن، ديما حنا كنسيئوا الظن وما فيناش هذيك الحسن ديال الخير. انت قلتي واحد الكلمة زوينه، قلتي مو انك تشد انا ما نبغيش ليه الشر. هنا صدقت القول الرسول عليه الصلاة والسلام: لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه. شوف خويا كمال، كمال والله زعما ماشي نفاق، زعما اقسم بالله العلي العظيم، واليوم الجمعة ياك، اقسم بالله العلي العظيم ما كنتمنى ليه الشر وما كنتمنى ليش الحبس، لا ليه ولا غيره. والله الا كنهضر من قلبي، والناس بغاو يتيقوا يتيقوا، ما بغاوش يتيقوا داكشي راجع ليهم. واخا هو حقود وتيهضر فيا وتيبقى يسبني وتيحاربني ويوميا كيجبدني، واي واحد جا عندي كيعايرو، اقسم بالله ما حقد عليه. الله يسامح والله يطلق سراحه والله يهديه. امين. اللي غادي نقول ماشي من ذاك النوع اللي غادي. واش واحد اخويا كمال مشدود ياك؟ ملي كتكون مسدود صافي القوة ما كايناش، كاين غير الله عز وجل قدامك. ونزيد انا نبقى ندعي عليه ونتشمت عليه ونضحك عليه؟ علاش اخويا؟ واش انا ماشي انسان؟ انا ماشي بشر؟ انا ممكن انا غدا ولا بعدو نغلط، الله يستر، ونتشد حتى انا ولا طرا لي شي حاجه. ما نبغيكش انت تشفى فيا ولا تشمت فيا، انا ما نتشمت في حد. الله يصلح والله يهديه. كاينه شي حاجة سميتها الرقابة ديال الله. الانسان الى درتي الفلان هاد الحاجة وإلا ضحكت عليه اكيد غدا غتعاود. نزيد لكم واحد الحاجه، اقسم بالله العلي العظيم الناس كيصحاب لهم مشيت لمكة ودعيت عليه. اقسم بالله ما جبد سميتو لا هو ولا غيره. دعيت مع امي الله يرحمها، دعيت مع ابا الله أتمنى هذا يشافي، الفيديو أن دعيت يكون مع قد ربي يا نال ربي يا ربي إعجابكم. تثبتني على للقاء مع فيديو التوبة آخر ديالي إن شاء وتثبتني الله. على هادشي اللي غادي فيه. دعيت مع الناس اللي قرابين ليا، الموظفين ديالي كاملين، قسما بالله. دعيت مع واحد السيد مسكين ما تيولدش، غير دعوات الحسنه. اما باش انا نمشي يا ربي تاخذ لي فلان، يا ربي تشتت لي فلان، يا اش نتوما فيو غادي نمشي نقابل الله وغنقابلو بالشر؟ راه ما يمكنش. راه اصلا الا مشيتي تقابل الله بالشر وتدعي على الناس الخايب، اصلا ربي ما غيبغيكش. ربي بغيتي يبغيك قابلو بالكلام الزوين، قابلو. راه ماشي غادي اويلي، راه غادي تقابل الله عز وجل، كتدعي الله عز وجل، قابلو بالكلام الحلو، الكلام الزوين، كلام اللي كيفرج الصدور، ماشي يا ربي تعطيه، يا ربي دير. اويلي اصحاب لكم حنايا غاديين سيدي علي كان ولا لا اخويا؟ شوف كامل خويا نوفل، كاين اخويا دابا راه هذا هو المشكل اللي بغيت نطرح عندك انا هنا في ال live ديالك. راه المغاربة سبحان الله كيديو الذنوب فابور. دابا كتلقى جالس في الدار ديالو شاد ال connexion، عوض ما يدي الحسنات ويطلب يعني الصفح من الله عز وجل ويكون واحد الخبير، كيدي في الذنوب. بحال دابا الكومونتات اللي كاين هنا، هاد الكومونتات الناس تيقول لك وانت تبتي توبه نصوح. واش هاد الناس تشقوا على القلب ديالك؟ واش عرفوا شنو القلب ديالك شنو فيه؟ راه اسمع، باش نختصر، الرسول عليه الصلاة والسلام في واحد المعركة ناض واحد الصحابي قتل واحد الكافر، ملي بغى يقتلو قال اشهد ان لا اله الا الله. قال لي علاش قتلتيه؟ قال لي قال مخافة من السيف. قال لي راه قال غير حيت خاف من السيف. قال لي هل شققت على قلبه؟ وقال ليه يوم القيامة شنو غادي ندير بينك وبين الله الا كان هذا السيد راه صادق يعني في التوبة ديالو؟ هذا هو المشكل ديال المغاربه. سيروا اتقوا الله وما تبقاوش تتهموا الناس. راه الله عز وجل راه التوبة يجب ما قبلها، بمعنى داكشي اللي كنتي كديروا ذنوب الله كيرجعوا لك حسنات. اللهم اني قد بلغت اخويا نوفل، ونتمنى نكون خفيف عليك وعمره مقبول ان شاء الله باذن الله. شوف انا كنقول لك اسالك الدعاء، انا بغيتك كان راقي الله يرحمك. كيعرف بيني وبين الله، بغيتك تدعي لي ان شاء الله. الله يحفظك، ساليت العمر، ولكن غادي نرجع في رمضان ولا تندعي مع خويا، اقسم بالله. مشيتي باقي كتسناك تجاوبني اخويا، درتي لي الشمطه. مسكين. والحمد لله. شوف بديعه، حنايا ماشي من داك الناس الخايبين اللي غادي ندعيو في الناس وناديو الناس ونبغيو الشر للناس. الناس ما عاشرونيش، خليهم يهضروا، ما جلسوا معايا ما عاشرونيش. شكرا لكم على حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله.